أكثر الطيور رعبا في العالم. هذا الطائر الغريب، طبعا طيور غريبة جدا سبحان الله. هذا اسمه شيبول، طائر الشيبول، وهو طائر عملاق يعني ذو منقار خشبي قوي جدا. طيور مرعبة، ويعتقد هذا الطائر لون، ويعتقد أنها طيور أتت من خلف الجدار الجليدي، وما خلف الجدار الجليدي أعظم لسه. طائر وايت بيلبورد، طائر البيلبورد الأبيض. طائر هورنيد سكريمير. طبعا هاي الطيور مرعبة وشرسة جدا جدا، الركلة الواحدة تقتل بني آدم.